نمشيو دابا للشابيتر 4 اللي هو لو بايمون اي لو اي كوميرس. دونك هنا غنهضروا على لي مود دو بايمون، و لي مود دو بايمون هو الطريقه باش ممكن نخلص ملي كندير اون ترانزاكسيون داشا اون لين. الوغ تو سامبلومون كاينين جوج ديال الانواع، اون لين اي اور لين. الوغ اون لين هو اللي كنستعملوا فيها انترنت، و صافي دير كنخلصوا ديريكتومون في لا بلاتفورم اللي غنشريو منها، مثلا كارت بانكير ولا كارت دو كريدي. هنايا كان لو كليون ولا لو سيبر كونسوماتور كيختار لي برودوي اللي غيشريهم، ملي كيديسيدي انه يبي هذاك الشيء كامل اللي غادي ياخذ، دونك غادي يخلص باغ كارت. يسوفي انه يدخل لي كود اللي عنده في لا كارت، كيصيفطوا ليه واحد النيميرو دوتونتيفيكاسيون، وهذيك هي اللي قلت لكم كتسمى اوتونتيفيكاسيون فورت، باش كنتاكدوا جوج مرات انه سي لا بيرسون اللي كتخلص هي اللي شرات. ودونك ملي كيوصلنا هذاك لو كود كنكونفيرميه وكندخلو في واحد لا بلاتفورم باش كيعطيني الاوكي ان دوز دوبيراسيون من عند لا بنك. Alors هادي premier cas. Deuxième cas هي transaction via un tiers، وهادو كيتسموا généralement c'est des intermédiaires. L'exemple ديال PayPal اللي كيتسمى aussi le mode le plus sécurisé en ligne باش نخلصو. دونك يسيفي انك في الاول كتدخل واحد لي كوردوني ديالك سبيسيفيك، كيعطيك واحد الايميل وواحد المود باس، من بعد كيولي كتخلص بهذاك الايميل والمود باس. يسيفي انكم تدخلهم زعما في هاد لا بلاتفورم اللي غتخلص فيها، وكيدوز بايمون تري سيكوريزي. الوغ لافونتاج ديال هذا انه رابيد، وانك تقدر تستعملو في بزاف ديال لي ترانزاكسيون الكترونيك. كاين عاوتاني لي مود دو بايمون اور لين. الوغ اور لين سا فو دير اللي ما كنستعملوش فيها انترنت، مثلا باغ تليفون. الوغ التليفون هنايا غير كنكومونديو به مثلا، ولكن ما كنخلصش به. الوغ كيفاش كنخلص هي على ليفريزون، ملي كتوصل السلعه لعندك كتخلص. ولكن لو تليفون كيعاوننا ان كناخذوا به دي زانفورماسيون، و ميم طون كنعطيو دي زانفورماسيون لو ليفرور اللي غيجي يصيفط لنا يجيب لنا السلعه مثلا حتى لعندنا. Le fax aussi, ça peut être un moyen de payer. Alors, il suffit أنني نفاكسي مثلا واحد les informations spécifiques باش كيدوزوا ليا les coordonnées ديالي، وكيقدروا يجيو عندي ديريكتومون يليفريو ليا ونخلص ديك الساعة. كوريي، الوغ هنا راه ماشي كنخلصوا باغ تليفون ولا كنخلصوا باغ فاكس، راه كنصيفطوا غير لي كوردوني ديالنا باش كنجيو نخلصوا. مي كونط اون بارل دو بايمون اور لين سي جينيرالمون بايمون à la livraison. ممكن دي فوا انني نصيفط ان شيك، سي بوسيبل، ولكن سي با تري فريكون. جينيرالمون سي بايمون اون اسبيس ا لا ليفريزون. الوغ نقدر عاوتاني نصيفط مثلا ان شيك كيما قلت لكم نصيفطو باغ كوريي، ماشي بالضروره نديه انا، نصيفطو باغ كوريي. Voilà, mais le plus fréquent, c'est le paiement en espèces, d'accord, à la livraison. La قلت لكم في الأول ديال الشابيتر، ça veut dire paiement à la livraison هي cash on delivery. Alors, نمشيو دابا la partie 2, les risques principaux des transactions financières. Alors, évidemment, أي حاجة فيها des risques, notamment le paiement hors ligne, ou le paiement en ligne. Alors, le paiement en ligne, فيه مثلا la partie piratage ديال les références bancaires، يعني مثلا ياخذ لك les codes ديالك ديال البنكة. دابا كما قلت لكم كاين ان بو دو سيكوريتي بارابور لهادوك لي كود دوتونتيفيكاسيون، يعني كيبداو يصيفطوا لكم يتاكدوا انكم نتوما. بحال مثلا الا موالف كتشعل البيسي ديالك، كتدخل الجيميل منها، واحد المره بدلتي مشيتي لبيسي اخر، كيقولوا لك واش انت كيصيفطوا لك ايميل وكيقول لك واش انت هو فلان اللي دخلتي لهاد البيسي، واش تكونيكتيتي ماشي بيسي اخر. دونك هذيك هي لوثنتيفيكاسيون فورت، كنتاكدوا بليزيور فوا ان سي لا ميم بيرسون كي اكسيد او فيشي ولا كي اكسيد aux informations spécifiques. Deuxième point, l'emploi frauduleux des informations insérées dans le site. Alors, خصكم تعرفوا ان هذوك لي ريفيرونس بانكير ما كيتستعملوش غير باش نشريو مثلا ان ناشا ولا دو، دي فوا كيستعملوهم فشي حوايج اللي ماشي قانونيه. داكشي علاش لي زونتربريز كيخافوا من هذه القضيه وكيحاولوا انهم يحميو لي كونسوماتور اللي كيدخلوا عندهم لو سيت. Alors, كيفاش نيفيتيو هاد لي ريسك ديال البيراتاج وديال لومبلو فرودولو ديال لي زانفورماسيون؟ اول حاجه خاصني نستعمل ان سيرفور بروتيجي بور لي ترانزاكسيون ا ترافير لو بروتوكول HTTP. الوغ هاد البروتوكول HTTP كيحمي لي زونتربريز، كيحمي لي اي كوميرسون من هاد البيراتاج ديال لي زانفورماسيون، وكيبلوكي اي مناس اللي عندها زعما ريلاسيون ديريكت مع البيراتاج ديال لي زانفورماسيون. دونك يكون بلو سيكوريزي. داكشي علاش اغلبيه ديال لي سيت الا كنتو غتشريو منهم خاص تشوفوا واش فيهم هاد HTTP. الا كانت في لو سيت وعاد دايرين السميه ديال لو سيت www. شي حاجه، عرفوا انه il est très sécurisé. Alors, utilisez un serveur tiers pour les transactions avec des frais supplémentaires de validation des données bancaires. Alors, هنا serveur tiers, ça veut dire كنقسموا la partie اللي فيها مثلا le site web كيكون فيه بحال deux parties.
بارتي ديال لا جيستيون ديال لي برودوي ديال لي سيرفيس ايتترا كاع الحاجات اللي كيبيعون فيه. و دوزيام بارتي السيرفور يكون مقسوم على جوج، صافي يكون عاوتاني ديك لا بارتي ديال لي ترانزاكسيون بانكير ولا الكترونيك يكون بوحدو. Ça veut dire il a تبيغاطات لينا ديك لا بارتي ديال لا جيستيون دي برودوي، ما يمشيش لينا لي زانفورماسيون ريلاتيف لي ترانزاكسيون الكترونيك اللي عندهم علاقه بالبايمون. دونك كنحمي اون كيلكو سورت واحد لي زانفورماسيون كريتيك اللي كاينين عندي في لو سيت، حيت اون فوا كتدخلوا نيميرو د كارت صافي راه بقى مسجل، ما تقدروش تسوبريميو. دونك تيبقى مسجل في لي زانفورماسيون، كيبقى مسجل في لي دوني اللي عندهم في لو سيت. دونك اي واحد يقدر يبيغاتيهم الا ما كانش لو سيت سيكوريزي. Utiliser le système de codage des informations transmises. Alors هنا normalement في l'informatique يستعملوا des codes، ولكن des fois كيكونوا واحد les codes difficiles à déchiffrer بالنسبه للهاكرز. دونك ديك الساعه واخا كيديشيفر واخا زعما كيقدروا يبيغاتيو دي زانفورماسيون، كيجيهم صعيب انهم ياخذوا دوك لي زانفورماسيون ويحولوهم لدي زانفورماسيون زعما ليزيبل، ما كيقدروش يقراو هذوك لي زانفورماسيون. داكشي علاش كاين اللي كيستعملوا دي سيستيم دو كوداج تري ديفيسيل ا ديشيفري باش جوستومون حتى الا تبيغاتاو ما يقدروا بهم حتى شي حاجه. دونك هادو كيلكو زيليمون بور ايفيتي لي ريسك، و ميم الا وقعنا في لو ريسك ما كيوقعش مشكل كبير بزاف بارابور الا تبيغاتاو لينا لي دوني. Alors d'abord نمشيو le paiement via plateforme Maroc Télécommerce. Alors normalement d'abord Maroc Télécommerce ما بقاتش، كاين ce qu'on appelle CMI, le centre monétique interbancaire. Alors كاين اللي كيقول ليه monétaire ولكن normalement c'est monétique, le centre monétique interbancaire. Alors qu'est-ce que Maroc Télécommerce؟ هاد Maroc Télécommerce كانت plateforme بوحدها، كانوا normalement كيديروا la gestion ديال les opérations ديال لي e-commerçants وهكا la sécurisation etc. من بعد جات هاد السيمي، والسيمي دارت في الاول اون فوزيون مع ماروك تيليكوميرس، يعني بحال داروا سيمي مع ماروك تيليكوميرس ولاو كيخرجوا دي سيرفيس دي برودوي ايتترا. من بعد دارت ابسوربسيون، صافي دير كلات هاد ماروك تيليكوميرس. اشنو بقات سميتها سيمي كما قلت لكم سونتر مونيتيك انتربانكير. وهاد السيمي دابا هي اللي شاده السوق في هادشي ديال لي بيمون الكترونيك، ديال لا جيستيون ديال لي زافير ديال لي اي كوميرسون ايتترا. الوغ هنا هاد لونكادري اللي درت لكم هنا هذا راه خديته من لو سيت ويب ديال سيمي، غير باش تاخذوا فكره على ليفولوسيون ديال لي ترانزاكسيون في المغرب بارابور الاي كوميرس ولا كونتريبيوسيون حتى ديال هاد السيمي في لو ديفلوبمون ديالها. الوغ نورمالمون في لي زيكزامان كيحطوا ماروك تيليكوميرس، دونك الا كتبوا لكم ماروك تيليكوميرس اش كدير شنو هما لي فونكسيون ديالها غتقولوا نفس لي فونكسيون اللي حاطه لكم هنا في السيمي، حيت سلا ميم شوز، بقى نفس لورغانيزم نفس لي برينسيپ، غير نقدروا نقولوا ان سيمي دابا عندها لي بار دو مارشي لي بلوز إليفي. دونك ما كاينش شي واحد اللي كينافسها بور لو مومون، كاينين دي زونتربريز كي سون لا مي فوالا نوتامون M2M groupe. Donc هادو parmi les entreprises الكبار اللي كينافسوا السيمي aussi. Alors نمشيو دابا لي ميسيون، اش كيدير هاد السيمي، شنو هو لو رول ديالو ايتترا. Alors première des choses qui sécurise les échanges en ligne. Donc هذا كيبيع بحال دي سوليوشن الكترونيك، واحد الحلول تجاريه باش ديك الساعه كنحميو راسنا ملي كنكونوا مثلا كنكوميرسياليزيو دي برودوي اون لين. Deuxième point, encourager les paiements en ligne. Alors CMI, le travail ديالو هو surtout encourager les paiements électroniques, les transactions bancaires électroniques, assurance en ligne, اي حاجه فيها service électronique. CMI كتلقاوه le premier à encourager. علاش؟ parce que بغاو ان يديفلوبا هاد l'activité ديال e-commerce، هاد les activités électroniques en général. علاش؟ parce que c'est le futur كله basé على l'évolution électronique. Alors troisième point, développer les activités du e-commerce, qui met comme le paiement, les activités, les échanges, et e-commerce, c'est sa fonction. زائد هادشي كامل. alors هو داير واحد اللي نقولوا نسموهم حنا لي برودوي كيتسمى 3D secure. هادي سي هي اللي قلت لكم قبيله ديال لوثنتيفيكاسيون فورت. صافي دير منين انت مثلا كتبغي تشري شي حاجه اون لين كيتصيفط لك واحد لو ميساج كيقول لك واش انت هو فلان اللي غتصيفط اللي غتشري مثلا هاد لو برودوي اكس ولا ايغريك بهاد الثمن. ملي كتفاليدي كتقول لهم اوكي وي، كتدخلها في واحد بحال اون باج، عاد ديك الساعه لا بنك ديالك كتفاليدي. الوغ لانترميديير ما بين لا بنك و لو سيت ويب ولا لا بنك اي نتايا يعني لو كونسوماتور، هي هاد السيمي هي اللي كتسيكوريزي لو بايمون، كتضمن لك ان راه ما كاينش شي حاجه ماشي ولا شي حاجه ريسكي مثلا في لو بايمون.
الوغ كاين دي فوا كاع كتبيع مثلا دي كوميرسون ولا دي اي كوميرسون كتبيع ليهم دي سوليوشن بور لي بروتيجي في لو سيت. دونك بلا ما تحتاج انك تاخذ مثلا نتايا اون سوليوشن سي لونتربريز كي لا مي اون بلاس في لو سيت. Alors, si la carte est munie de l'authentification 3D Secure, l'acheteur est amené à saisir un code secret avant de pouvoir procéder à la demande de l'autorisation de paiement. Comme je comme d'abord, c'est à travers les banques. Donc, les intermédiaires qui connaissent les banques ou les CMI, mais surtout les porteurs de cartes. نمشيو لي ليميت دابا ديال الاي كوميرس. الاي كوميرس عنده اوسي دي ليميت كيما عنده دي زافونتاج. الوغ هنا الا بغيتو تاخذوا غير دوك لي زانكونفينيون اللي قلت لكم قبيله في الشابيتر 3 مي تقدروا تاخذوا هادو الا بغيتو. المهم هادو غير غنلخص بهم اون بارتي. لا كونفيونس ريسونتي بار لو كليون انفير لو سيت، يعني من الحوايج اللي كيخليو الكليون اما يشري ولا ما يشريش هي واش ديجا تايق في هذاك لو سيت سيكوريزي ولا لا. paiement non sécurisé des fois, absence de communication directe avec les clients, puisque comme قلنا les produits qui sont exposés sur le site, la présentation هي اللي كتبيعهم ماشي ولا زائد les informations ماشي le vendeur ولا le conseiller. Fausse promesse liée au service après-vente. Donc شي مرات كيقولك مثلا الا ما عجباتك شي حاجه رجعها. و des fois on ne peut pas contacter les services après-vente. علاش؟ لان ما كيكونوش اصلا خدامين. دابا نمشيو للشابيتر 5 اللي هو ديرني شابيتر. عاد نمشيو لواحد لا بارتي فيها ان بو دو فوكابولير. الوغ هنا الام كوميرس غنشرحوا لكم باختصار لان اصلا ما فيهش غران شوز. الوغ الام كوميرس هو الكوميرس موبيل، هو التيليشارجمون ديال لي زابليكاسيون باش كنديروا دي ترانزاكسيون en ligne. Donc, on a des opérations commerciales effectuées sans fil par le biais d'applications téléphoniques. Donc, مثلا فاش كنبغي نخلص فاكتور en ligne دابا كلشي كنقدروا نخلصوا en ligne. التليفون سميتو الضو الماء ايتترا، الضريبه ديال سميتو ديال الطوموبيل انسي دو سويت، الفينيت ايتترا. Alors réservation d'hôtel, réservation de billets d'avion. Donc كلشي دابا ولا كيدار en ligne. achat les achats. دونك ولينا دابا مثلا بغيت نشوف شي حاجه في امازون كنتيليشارجي لابليكاسيون ديال امازون وكندخل نتفرج فيها في التليفون ديالي ومره كيطلعوا لي نوتيفيكاسيون. الوغ شنو هما؟ دونك باش نختصر الام كوميرس هو الكوميرس موبيل، اي حاجه ولا اي ابليكاسيون كنتيليشارجيها عندي في التليفون باش نشوف منها دي زانفورماسيون ولا نشري بها ولا نبيع بها شي حاجه، دونك يتسمى الام كوميرس. Les avantages, donc facilité, rapidité, accessibilité, يعني قريب ليا في يدي دغيا كنكليكي شحال من مره انا شفت لي برودوي اللي كاينين. facilité à recevoir les avis des clients, donc دغيا كيكتبوا لي كومونتير. maximisation rapide des ventes. Alors اغلبيه دابا كيديروا les applications mobiles حيت évidemment ça permet de gagner de l'argent puisque l'information rapide, facile, accessible, donc ما كنخسروش عليها فلوس بزاف، اوتوماتيكمون كتجيب لينا aussi des ventes. Alors كيفاش ننجحوا في هذا الام كوميرس؟ تو سامبلومون خاصني اوبتيميزي ليرغونومي اي لو باركور كليون. سا فدير ملي كندخل لواحد لابليكاسيون خاصني نلقى دغيا فين نمشي، لانفورماسيون موجوده، الموتور دو ريشيرش كاين، كلشي موجود، كلشي باين، كلشي كلير. دونك ديك الساعه كتجيني ساهل انني نشري ولا نحط واحد الحاجه واحد الاوفر. B. Réussir son lancement pour partir sur de bonnes bases. يعني من الأول خاص يكون لابليكاسيون مصايبة مزيان مقادة، كلشي فيها كلير اتراكتيف لو كليون، ماشي تنحطها عاد نبدا نموديفي فيها. دونك من الأول خاصنا نكونوا مقادين هذاك الشيء باش كوم سا اون ايفيت نضيعوا الوقت ونضيعوا لي فري ايتترا. Alors renouveler son audience sans perdre les fidèles. Ça veut dire كنبداو نقلبوا على دي كليون جداد، كنبداو مرة نحطوا دي نوفوتي لي كليون جداد اللي كنقلبوا عليهم جداد، ولكن en même temps j'essaie de fidéliser هذوك الناس اللي ديجا كيشريو من عندي وديجا فيديل لابليكاسيون. Alors les perspectives d'avenir du m-commerce هذه كنزيدها غير اوكا وحطوا لكم هذا السؤال بوتيتر في ان اكزامان ولا شي حاجه. دونك شنو كنقلبوا من هنا لقدام يجي من هذا الام كوميرس؟ هي كنقلبوا ان ديما يكون عندنا ان ديفلوبمون ديال لي سيكتور نوتامون الكتريسيتي فاكتور ايتترا. Favorisation de l'e-commerce qui facilite les opérations d'achat, ouverture des entreprises, d'abord أغلبية ولا عندهم des applications, assistance et sécurisation des transactions électroniques. Donc surtout في الكوميرس موبيل puisque التليفون كيكونوا عندنا فيه des informations critiques normalement خاص تكون une sécurité ديال les informations. دابا نمشيو للفوكابولير وواحد لا بارتي صغيره هنايا غتلقاوني كتبت لكم على اللوجيستيك، سي تري امبورطون اننا نهضروا عليها aussi.
الوغ بالنسبه للفوكابولير دونك عندكم هاد سيرش انجين اوبتيمايزيشن، هذا كنقصدوا به الريفيرونسمون هي ملي كيكونوا واحد لي مو كلي كنديروهم في سيغتان سيت باش كيتكلاساو هما الاولين. الوغ سيت اي كوميرس مثلا واحد كيبيع لي برودوي كوزميتيك غنكتبوا كوزميتيك، غنكتبوا السميات ديال لي مارك اللي كاينين في لي مو كلي ديال لا ريشيرش باش ملي كيبداو الناس كيقلبوا على واحد لي مو سبيسيفيك ديما حنا كنتكلاساو في لي سيت اللي كيتكلاساو الفوق، حيت لو كليون بالطبع ولا حنايا ككونسوماتور بالطبع ديالنا ما كنبقاوش نقلبوا لتحت بزاف في دوك لي سيت اللي جاو لتحت في لي باج الاخرين، كنشوفوا ديما الحاجات اللي جاونا الفوق هما اللي كنكليكيو عليهم باش نشوفوا اشنو فيهم. دونك هنا منين جا هاد سيرش انجين اوبتيمايزيشن سا فدير كان اوبتيميزيو لي مو كلي اللي كيخليونا فاش الناس كيبداو يقلبوا كنطلعوا حنايا في الكلاسمون الاولين. دونك هادو il donne plus de visibilité au site في لي موتور دو ريشيرش سورتو. الوغ موتور دو ريشيرش جوجل فايرفوكس اي حاجه اللي كتمكننا اننا نجبدوا واحد الكم ديال لي زانفورماسيون خاص تكون فيه هاد سيرش انجين اوبتيمايزيشن. Alors, deuxième point, l'ergonomie, qui comme les outils qui nous permettent de rechercher ou là, de trouver une information facilement sur un site web. Donc, l'ergonomie, outils qui nous permettent, les gestes comme la définition, ça est bas, outils qui nous permettent de rechercher facilement, là, de trouver facilement une information sur le site web. Had l'ergonomie, من الكادي virtuel, من الموteur de recherche, من la présentation des produits, من e-catalogue, من كما قلنا les produits et la manière avec laquelle on met les informations dessus, les prix, ainsi de suite. Donc, هادشي كامل داخل في l'ergonomie. Alors, e-merchandising, donc, comme l'ameli fait sur le merchandising, c'est la présentation attractive des produits pour attirer l'attention des clients. Non, aussi, c'est la présentation attractive du site. Alors, électronique, merchandising électronique, tout simplement, il y a toutes les techniques qui nous permettent de présenter les produits sur un site de manière attractive. Ok, c'est aussi la recherche des informations en ligne. Donc هاد الاي-merchandising خصنا نلقاو لو بري، خصنا نلقاو لي زانفورماسيون، خصنا نلقاو تصاور ديال لو برودوي، خصنا نلقاو بريزونطاسيون باينه ديال لو برودوي نشدوا عليه من لي كوتي بجوج مثلا. دونك هذا هو الاي-merchandising. Alors intranet كما قلنا سي ان ريزو انترن اللي كنستعملوه وسط لونتربريز باش ندوزو واحد لي زانفورماسيون مثلا من لومبلويور لي زومبلويي، ولكن علاش كنسميوه ريزو انترن؟ لان ما كنخرجوش ديك لي زانفورماسيون على برا باش ما يتبيغاطاوش لينا دي زانفورماسيون سكريت ولا دي زانفورماسيون لي كريتيك. Alors, l'extranet, هي ملي مثلا شي واحد ان كوميرسيال كي سو ديبلاس à l'extérieur pour vendre وما يمكنش انه ما يستعملش لوتي انفورماتيك ولا يستعملش لا بواط الكترونيك ديال لونتربريز، كنديروا لي سكون ابل ليكسترانيت. سا فدير كنعطيوه كنديروا واحد البلاتفورم بحال واحد لاباج وكيدخل ليها بواحد الكود وواحد المود باس، وهذاك الكود والمود باس كيكون تري سيكوريزي. علاش؟ باش يكون عنده اكسي لي زانفورماسيون ديال لونتربريز اترافير هذيك لو ريزو. Alors qui s'appelle réseau privé. Donc l'extranet est une extension du système d'information de l'entreprise à des partenaires situés au-delà du réseau. Ça veut dire le réseau local, mais on le réseau local d'abord, ou les réseau privé. L'accès à l'extranet doit être sécurisé dans la mesure où cela offre un accès au système d'information des personnes situées en dehors de l'entreprise. Donc comme je l'ai dit, nous كنكونوا مثلا كنديروا la vente, mais يمكنش لينا نبقاو في بلاصه وحده. Donc on se déplace, mais je dois toujours avoir accès au réseau ديال l'entreprise. داكشي علاش كنستعملوا هاد l'extranet باج اللي كتفتح لك على برا l'entreprise ولكن بان réseau très limité très sécurisé pour éviter ان يتبيراطاو لينا des informations اللي كي كونسيرنيو l'entreprise. L'internet هذا réseau informatique mondial donc caractérisé par un ensemble de services. Alors هنا il suffit باش تكونيكتا الانترنت داكشي علاش كنسميوه réseau ouvert تكون عندك غير مثلا تليفون تابلت بيسي وعندك ريزو انترنت غتكونيكتا. دونك هذه سي لا سول كونترانت اللي عندكم. الوغ هذا كيمكننا اننا نهضروا مع دي ماشين اخرين اترافير دي سيرفور اترافير دي نافيغاتور اي اون كونيكسيون نافيغاتور. دونك بحال هذا مثلا ملي كندير كروم ولا فايرفوكس ايتترا داك سي نافيغاتور. نمشيو دابا لي سيت مارشون. الوغ هنا ملي يقول لك مثلا شنو هما لي تيب دو سيت اللي كاينين دو سيت اللي هادو هما زعما الكلاسيك لي سيت مارشون اي لي سيت نون مارشون.
لي سيت مارشون هما اللي كنحطوا فيهم دي برودوي ا فوندر يعني ملي غيدخل الكليون غيشري لي برودوي دونك هذا كيتسمى سيت مارشون commercialisation des produits en ligne donc site marchand permettant d'acheter des produits de consommation courante comme des billets de spectacle ou des prestations etc هنا عطيت مثال كاينين لي سيت نو مارشون لي سيت اللي كندخلوا ليهم باش نبينيفيسيو من دي سيرفيس مثلا نو مارشون كتسمى نو مارشون ça veut dire on n'achète pas ولا au moins on n'achète pas بواحد لو بري كنعطي peut-être شي حاجه سامبوليك مي جينيرالمون سي غراتوي مثلا فاش كتدخل كما قلت لكم المره اللي فاتت باش تاخذ دي انفورماسيون على لا كارت ناسيونال كيفاش تصايب الوراق ايتترا هذاك راه سي ان سيت نو مارشون ما كتخلص فيه حتى شي حاجه ملي مثلا كتدخل باش تيليشارجي جورنال الاخر اللي كاين وما كتخلص حتى شي حاجه هذاك حتى هو سي ان سيت نو مارشون دونك اي سيت اللي ما كنخلصش فيه فلوس باش ناخذ ان برودوي ولا يقدر يكون ان بيان ولا ان سيرفيس كيتسمى ان سيت نو مارشون alors e-merchandising هنا راه عاودتها غير حيت عاودت سميتو درت ديفينيسيون ثانيه اللي بغى ياخذ هاد لا ديفينيسيون اللي جاتو ساهله اما راه سي لا ميم شوز اللي درت لكم هنا الفوق e-merchandising هنا سي لا ميم شوز غتاخذوا لا ديفينيسيون اللي جاتكم ساهله الوغ هنا غير باش نقارنوا ما بين الاي-merchandising والاي-marketing الماركتين نيميريك ولا ديجيتال ولا الكترونيك تو سامبلومون هي طرق اللي كتمكننا ناتيري ولا طونسيون دي كليون قبل ما نحطوا البرودوي وابري ما حطينا لي برودوي في لو سيت اي كوميرس وكنلقاو ديما شي طريقه باش كناتيريو اكثر لو ماكسيموم دو كليون ولا دو سيبر كونسوماتور منها هذيك سيرش انجين اوبتيمايزيشن اللي شرحناها الفوق في الفوكابولير لي ريزو سوسيو لي موتور دو ريشيرش ايتترا دونك هادو كلهم طرق اللي كيخليونا كنطلعوا ديما في لي ريشيرش وكناتيريو لو ماكسيموم دو كليون دونك الفرق ما بيناتهم سي الاي-merchandising سي لا بريزونطاسيون سي لانفورماسيون ديسپونيبل ايتترا الاي-marketing سي كيفاش نجيبوا لي كليون عندنا وكيفاش نخليوهم ديما يبقاو يجيو اكثر نمشيو دابا l'importance de la logistique dans le e-commerce هاد اللوجيستيك هادي سي تري امبورطون حيت ملي كيكون اي حاجه فيها الديسباتشين ديال السلعه ولا الديستريبيوسيون كيكون فيها اسي دو برينسيپ دورغانيزاسيون يعني ما كانش واحد النظام غيترون كل شيء ما غتبقى حتى حاجه كوم يلفو دونك اشنا هي هاد الاي لوجيستيك هي اللوجيستيك دي فونت سور انترنت دونك لا جيستيون دي فلو داشا دو فونت ترانسبور ليفريزون من الاول حتى لافان دونك ملي كوموندي عندك لو كليون حتى لافان فاش كتوصل ليه السلعه وكيكون راضي وجيريتي لي كو جيريتي لو طون هذا كامله كتسمى اي لوجيستيك alors كيفاش كتخدم هاد الاي لوجيستيك اول حاجه enregistrement des commandes en ligne دونك ملي كيكليكي لو كليون على اون كوموند كطلع عندنا حنايا دونك كنبداو نسجلو préparation physique des commandes dans un ou plusieurs lieux de stockage assemblage emballage alors ملي كنعرفوا لي كوموند اللي عندنا كنقولوا مثلا هاد السلعه غتمشي لكازا هاد السلعه غتمشي للواتزم هاد السلعه غتمشي لخريبكا هاد السلعه غتمشي لبرشيد ايتترا دونك كل بلاصه كنحطوا فيها السلعه كناسامبليو كنبداو كنقادوا داكشي في الكراطن دونك سي لاسامبلاج من بعد كنأمباليوها كنغلفوها لانها غدير واحد لو تراجي غنديوها في ترونسبور دونك خاص نحافظوا عليها troisième point expédition et tracking des colis par sa flotte ou par des transporteurs externes alors l'expédition هي ملي كنصيفطوا السلعه صافي قادينا امباليناها نصيفطوها للكليون alors tracking des colis هاد tracking هي tracking كنقولها en même temps anglais français بحال هي système de suivi des commandes ça veut dire كنعرفوا هاد الكولي اللي صيفطنا فين وصلات واش باقا بعيده على لومبلاسمون اللي حنا غاديين ليه ولا وصلات ولا تحصلت في شي بلاصه المهم كنبقاو عارفين هاد الترونسبورتور فين وصل لنا السلعه ترونسبورتور يقدر يكون حنايا نيت اللي عندنا ترونسبور ديالنا يقدر يكون ترونسبورتور سكوندير ولا اكسترن alors point الاخر livraison à domicile ou dans les points relais livraison à domicile هي ملي كتقول ليه مثلا ليفري ليا في الدار دونك كتخلص ليه لا ليفريزون على اساس يجيبها لك حتى للدار دون لي بوين رولي هي كيتفق معاك على واحد البلاصه تلاقاو فيها ويعطيك السلعه ديالك اغلبيه كيديروها الناس اللي كيبيعوا مثلا سور انستغرام ولا سور فيسبوك كيتفقوا مثلا في واحد البلاصه ان كافي ولا واحد البلاصه سبيسيفيك كيتلاقاو فيها وكيعطيك لو برودوي وكتخلصوا ديريكتومون alors gestion des retours مثلا ان كليون ملي ما كيعجبوش السلعه اللي صيفطتي ليه كيرجعها لك alors خصنا نورمالمون نكونوا كنجيريو عندنا ان سيستيم دو جيستيون ديال لي روتور لي انساتيسفاكسيون الحاجه اللي ما عجباتش لي كليون لي انكومباتيبيليتي افيك لا كوموند كنكلاسيو كل حاجه بوحدها alors مثلا صيفط واحد السلعه غير مطابقه لا كوموند خاص كتسجل عندي انها خرجت ملي ترجع خاصني نبقى مقيدها عندي حيت مازال غنخرج سلعه اخرى اللي مطابقه لا كوموند باش ما كيكونش عندي
روينه خرجت سلعه رجعات ما مقيداش ومحسوبه عليا انني خرجت سلعه اخرى. دونك خاص يكون عندي اون اورغانيزاسيون تري سبيسيفيك هنايا في لا جيستيون دي ستوك. Alors, dernier point, service après-vente, qui s'appelle aussi business intelligence. Business intelligence, il y a qui fait qu'on gère la satisfaction des clients. Ça veut dire, من le départ, من اللي سجل la commande, حتى وصلت السلعة, حتى عيط لنا باش يريكلامي شي حاجة, خاص يكون un service de gestion de clients. Alors, dernier point, هما les enjeux. Alors, ماشي سهل باش نجيريو هادشي ديال la logistique ou les systèmes ديال e-commerce. ومن التحديات اللي كاينين هي لا جيستيون دي كو، لان لا جيستيون دي كو كتبدا من لابروفيزيونمون فاش كنشريو السلعه من عند الديستريبيوتور ولا من عند البرودكتور الا كنا غادي نبيعوها لراسنا حتى لو جور ديال لا ليفريزون. دونك هنا خاص يكون عندنا ان سيستيم دو جيستيون ديال لي كو و سي تري ديفيسيل دي فوا، حيت كيكون عندنا لي بيرت، كيكون عندنا لي كاس، كيكون عندنا الشفره، كتكون عندنا سلعات اندوماجات بحال دابا مثلا ليكزامبل ديال الفيضان اللي كان وقع. دونك كيكونوا بزاف ديال لي ريسك. Deuxième point, la gestion des délais de livraison et la minimisation des retards. Alors, منهم هادشي اللي قلنا ديال الفيضانات des fois des conditions imprévisibles ولا نسميهم حنا des cas de force majeure كيوقعوا شي حالات اللي غير متوقعه. دونك تعطلات لا ليفريزون هنايا، وهنا ça pose problème le fait ان تعطلات لا ليفريزون حيت الكليون ما يعرفش كاين الفيضان ولا كاين هادي ولا. دونك خاصو يتليفرا ا دونك ديما خاصنا نديرو بحساب ان كيقدروا يكونوا دي كونديسيون سبيسيفيك ونديرو بحساب هذاك لي ديلي دو ليفريزون اللي اتفقنا مع الكليون. مينيميزاسيون دي روتار، اغلبيه ديال لي ليفريزون اللي كيجي السلعه من على برا كيكون فيها دي روتار، سي ايفيدون. اي لا جيستيون دي روتور اللي هضرنا عليها هنايا الفوق، نوتامون ملي كتجي شي سلعه زعما ما عجبتش لو كليون ولا غير مطابقه لا كوموند، خاصنا نعرفوا نجيريوها، يعني نسجلوها انها خرجات ولكن en même temps راه رجعوها لينا. دونك خاصنا نعاودو نصيفطوا لهم une autre commande. Voilà. Donc j'espère que هذا vous avez assez d'informations maintenant. Alors بالنسبه les exercices ما غاديش نحط les exercices je pense هنايا. Par contre نقدر نصايبهم في PDF ونحطهم لكم après في الكومنتير الاول ديال هاد لا فيديو الاخر ان شاء الله. دونك نحط لكم PDF فيها الريزومي ديال certains examens ديال هذا ديال لي زيكزامان ديال الكوميرس نوتامون. وفوالا vous trouverez ديما انني كنحط لكم لين درايف لتحت من الفيديو فهاديك اللين لا بار دانفو، وركوا عليه راه غادي يديكم نيشان لهاد PDF اللي كنشرح لكم منه PDF، وغتلقاو فيه اوسي لين ديال هذا لي زيكزارسيس اللي قلت لكم غادي نخدموا لي ZEFF. Bon courage et au module prochain, Inch'Allah.